بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي. نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية الكزبرة في المنام للفتاة العزباء والمتزوجة والحامل والرجل والمطلقة أو الأرملة. رؤية الكزبرة في المنام الفتاة العزباء يدل على أنها عبارة عن إشارة بالسعادة والخير والرزق في الفترة القادمة من الحياة الأسرية والمعيشية بإذن الله. رؤية الكزبرة اليابسة في حلم الفتاة العزباء هي دلالة على الزوج الصالح الذي سوف ترزق به بشكل عاجل، وهو شخص يمتاز بشأنه الكبير بين أسرته وعائلته، وأن له مكانة عالية في المجتمع. كما أيضا يرمز رؤية الكزبرة في المنام للفتاة العزباء إلى الرزق والمال الكثير وتحقيق الأمنيات والنفع لها، وأن رؤيتها للكزبرة هي إشارة على الأيام القادمة سوف تحصل تلك الفتاة الحليمة على سماع الكثير من الأخبار السارة، وأن حياتها سوف تتغير إلى الأفضل بإذن الله. رؤية الكزبرة في حلم المرأة المتزوجة هي من الرؤية التي تدل على النعم والرزق الكثير في حياة هذه المرأة. وإذا رأت المرأة المتزوجة أنها تقوم بأكل الكزبرة الخضراء في منامها، فهذا يدل على الرزق بالحمل بشكل كبير إن شاء الله، وتعويضها بهذا الطفل الذي سوف ترزق من خلاله بالخير الكثير. والمرأة المتزوجة التي ترى في حلمها الكزبرة بشكل عام هي بتشير إلى الخير والنفع والصحة الجسدية التي تعد مميزة والقدرة على إنهاء المشكلات. الكزبرة في المنام للمرأة الحامل دلالة على أن ولادة الطفل سوف تكون ميسرة، وأنها سوف تتخلص من التعب ولن يكون هناك أي قلق. وإذا رأت المرأة الحامل في منامها أنها رأت الكزبرة، فهذا يدل على تعويض الله لها، وأنها سوف يرزقها بمولود ذكر، وأن هذا المولود سوف يتسبب لها في السعادة هي وزوجها. رؤية المرأة الحامل في المنام أنها تقوم بأكل الكزبرة وتناولها على أي حال هو يدل على خروجها من التعب ومن القلق الذي تشعر به، ومن حالات الحزن التي تتواجد بها، وخير دليل على الرزق الذي سوف تحصل عليه. إن رؤية الرجل بأن يقوم بزرع الكزبرة في بعض من الأراضي الواسعة والخصبة تدل على أنه سوف يربح الكثير من الأموال من خلال العمل الخاص به أو من خلال التجارة. وتدل أيضا الرؤية على أن يرى الرجل الكزبرة سواء كانت خضراء أو ناشفة أو غير ذلك، فإنه سوف يزيل الله من الهم والحزن الذي يصيبه، وسوف يفك كربه ويجعله يحصل على كل ما يريد. الكزبرة في المنام للمرأة المطلقة أو الأرملة تعني الخير والمنفعة والرزق الكثير الذي سوف تحصل عليه هذه المرأة، كما أيضا تدل على العمر الطويل والصحة الجيدة والبدن، وعلى التمتع بالحياة بخيراتها الكثيرة. إذا رأت المرأة المطلقة أو الأرملة أنها تقوم بأكل وتناول الكزبرة في منامها، وإذا كانت مريضا أو مصابة بأي من الابتلاءات، فهذه رؤية تبشرها بالخير تدل على تغير حالتها إلى الأفضل وإلى شفائها من كافة الأمراض بإذن الله. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله في الحال. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.